اليوم جيت نفكركم في les glaces تاع الطفوله، هاد النوع تاع les glaces اللي كنا ناكلوه وقت القايله. الناس يعني نشفى انا كنت كي نروح لدار ماني، كانت انا وبنت خالي يعني ربي يذكرها بالخير، كنا نروحوا نشروهم عند وحده تما جارتهم، وكانت تبيع لنا 500 للوحده، وكانوا يحطوهم في les boîtes تاع الياغورت. وسبحان الله يعني شوفوا انا كي شفت la vidéo وحده دارتو قلت مستحيل ما نديرش هذا في la chaîne، ويعني ياما ذكريات تفكرتهم من خلال هذه الوصفه. Donc j'aime و abonnez في وصفه ديزات، parce que الوصفه تاع اليوم حتحيي لكم كامل المشاعر وكامل ذكريات الطفوله تاعكم. قولوا لي في les commentaires واش تفكرتوا، واش يفكركم هاد les glaces، كنتو تاكلوه ولا لا لا، اذا تشفاولو. Donc ديروا لي تحت في les commentaires كامل les commentaires تاعكم، وقولوا لي نتوما واش من عام زايدين هكا باش نشوفوا يعني الجيل اللي راهو يتبع فيا. و j'aime و abonnez في وصفه ديزاد، ونبداو مع بعضنا الوصفه. هنا راح ندير لكم يعني مقدار تاع ريتله، شحال تجيب لي هكا ريتله تاع الماء مع le citron، plutôt هذا le sirop. عندي هنا ال sirop تاعي هذا تاع grenadine ولا les fraises. La marque هذه يعني ما راحش تكون مركزه بزاف. Donc حنايا هنا حنديروا ريتله تاع الماء، نديرو معاها فايت الكاس تاع ال grenadine ولا تاع les fraises. هاد la marque كيما قلت لكم ما راهيش مركزه بزاف في le goût، وما راهيش مركزه بزاف في le sirop تاعها، في le sucre تاعها plutôt. Donc كيما راكم تشوفوا انا هنا درت كاس الا ربع. اذا كانت عندكم la marque حنفي اللي معروفه من زمان، اذا كانت عندكم la marque حنفي نقول لكم ديروا كاس الا ربع تاع le sirop هذا grenadine، bien sûr grenadine هو اللي معروف. اذا ما كانش عندكم ديروا هاد la marque، mais بصح ديروا كاس ونص. انا هنا في la vidéo كنت درت كاس الا ربع معاكم، mais بصح كي كنت في الكواليس يعني كي نحيت زدت فايت النص تاع الكاس. Donc هكا باش نكونوا réglo وتفهموني très très bien، وتجيكم même كي تسيو الوصفه ما تقولوش باللي ما جاتناش حلوه ولا ما جاتناش بنينه. خلطوا المقادير هذيك très très bien، يعني الوصفه سهله مهله ما فيها والو. هذا واش فيها، نتوما الوصفه préparيوها ليله من قبل وحطوها هكا في les glaces، في les boîtes ولا في هادوما les gobelets تاع القهوه كحله ولا تاع لاتاي، تلقاوهم يتباعوا ال paquet 12,000 ولا و le paquet ديالكم بزاف. اذا ما كانش عندكم ديروا كيما بكري، قلت لكم حنا بكري انا وبنت خالي كنا يعني نشروه 500 les glaces الوحده يعني la boîte، ولا الباطه الوحده كانوا يديروها لنا في هذوك البايط تاع الياغورت. يعني imaginez كنا نشرو على الناس باطه تاع ياغورت كانوا كلاوها في ديارهم ومسحوها ولا غسلوها وداروا لنا فيها les glaces. نعم راكم تشوفوا يعني بكري كيفاش كانت النيه، وكنا نشروها 500 لباطه. يعني بنت خالي نقولها اذا راكي تشوفي دوكا في الوصفه ديري لي j'aime وديري لي ثاني commentaire هكا باش يعني نشوف لا راكي متفكره ولا لا لا. Donc هنا حطوهم كامل هذاك le jus تاعكم ولا هذا les glaces تاعكم، ديروهم في les boîtes كيما قلت لكم. تقدري يعني نتيا بينك وبين ولادك واش يكون عندك البايط خبيت عليها وقت وديريهم normal، il suffit برك يعني تنقيهم très très bien. هنايا كانوا عندي هاد المطا هادوما les bâtonnets تاع les esquimaux، اذا ما عندكمش تقدري ديري يعني هادوك les cuillères تاع البلاستيك ولا les cuillères تاع généralement ال cuillère تاع الحديد، les cuillères تاع الحديد plutôt يشدوا البروده، donc تاع الحطب ما تشدش البرد. كي تجي تنحيها هكا وتشديها بيدك يعني ما تكونش توجعك في يدك البروده تاعها، تمتم تسخن. Voilà هنا نحيت معكم حبه باش تشوفوها. شوفوا لي هذاك الجمال وهذاك اللون وهذيك البنه، وقت هكا la sieste تحبي تريحي مدام وتاكلي les glaces تاعك، صدقيني يعني بنه اخرى. يعني انا هاد الكاس كي كنت ناكل فيه نستبن فيه، رجع بيا لواحد الذكريات للزمن الجميل، يعني الزمن هذاك كاع ما يوليش. واحد الذكريات كنت نتفكرهم. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تكون فكرتكم في ايامكم وايام الطفوله ورجعت بكم لذكرياتكم الجميله نتوما تاني. جربوا الوصفه لولادكم، هاي جايه العطله ويكونوا قاعدين في الدار وعلى بالي بلي يهبلوكم ويقلقوكم، donc جربوا الوصفه هذه معاهم، ديروها معاهم وكلوها معاهم تاني. بصحتكم وسلام.